السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا كامل لاباس. جبت لكم اليوم مع قهوه العشيه حلوه سكرفاج، ولا كاين مناطق واحده اخرى يقولوا لها الصب الرشراش. انتيا واش من ولايه كتابعي فيا؟ تقولي لي واش يعيطوا لها في المنطقه تاعك. الا راكي جديده معايا في القناه نقول لك مرحبا بك عند ام ويلام. ديري لي جيم وديري لي ابوني باش يلحقك كل جديد. تبعي معايا الوصفه حتى الاخر. هنايا واش عندنا كاس سكر، واللي حب تكيل بالميزان 200 غرام سكر. نزيدوا لها القشور تاع القارص ونخلطوهم هكا بيان، ونزيدوا كاس تاع زيت ونزيدوا نخلطوا نسيو ندوبوا هذاك السكر. هنايا ما تستعمليش كامل الباتر، خدمي غير بيدك ولا بالفوي. واللي يحب يقيس تاني بالميزان نديرو 200 مليلتر هكذا. نزيدو ديرو 4 حبات تاع بيض. انا البيض اللي درتو يكون متوسط، الا عندك البيض تاعك يكون صغير ديري 5 حبات بيض. ونسيو ندوبو هذاك السكر بيان كيما قلت لكم هنايا. ما نستعملوش كامل الباتيغ باش ما يدخلهاش هذاك الهواء. انا حلوة الطابع الكروكي وهذه حلوة اسكرفاج، ما نستعملش كامل الباتيغ. درنا الكاس الاول تاع الفارينه هكذا، وزدنا شكاره تاع خميره كيميائيه الوزن 10 غرام. نخلطوهم هكا بيان. هذه حلوة زمان، والبنه تاعها سورتو بالقشور تاع القارص بزاف بنينه. والكاس الثالث هنا نحو الفوي ونستعملو يدنا. كيما راكم تشوفوا المقادير موجوده في كل بيت. هكا نبداو ندخلو في هذيك الفارينه. هنا الفارينه ما نقدرش نمد لكم بلي ميزور كيما راني نحسب لكم في الكيسان، بصح ما نقدرش نمد لكم باللي ميزور. كاين الفارينه اللي تشرب وكاين الفارينه اللي ما تشربش. انا هنا ما استعملتش الفارينه تاع لي باكي، استعملت الفارينه تاع الميزان. متى الميزان تشرب تمتم هكذا. انا هنا المجموع اللي درتو 5 كيسان. نتوما الا درتو تاع الباكي كباب تلحقي 6 كيسان 7 كيسان. ليسونسيال دوك تشوفوا القوام تاع العجينه. هنا نحو شويه من العجينه نحطوها في الكوتي باش نسكرفجوها مع الاخر هكذا. سورتو كي تكوني سورتو الفصل اللي رانا فيه الشتاء تمتم تلحق العصر، معناتها مول الفطور ما تجي تغسليها دوك الماعن اكيد تصطيها الزوج 3. هذا واش يسلك غير حلوه السنيوه ولا حلوه السكرفاج. هنا القوام تاع العجينه تاعنا كيما شفتوه كان يتلاصق، ما نديروهش ناشف. الا درناه ناشفه حتجينا يابسه شويه. راح نديروه كيما نديرو الكروكي، نديروها تتلاصق في يدنا. ندهنو السنيوه تاعنا بالزيت ونزيدو ندهنو يدنا بالزيت باش ما تلصقش العجينه في يدنا. هنا هاد المقطع نورمالمون هاد العجينه نزيدو لها الفارينه نكون نورمالمون درتها قبل ما ندير هاد الحلوه تاعي في السنيوه. نعجنوها بيان نشفوها وندخلوها الكونجيلاتور لمده 10 دقائق حتى تحكم روحها باش في السكرفاج ما تلصقناش. هنا بعد ما سوينا العجينه تاعنا كيما شفتوا نديروا لها المعجون تاع المشماش ولا المعجون اللي يكون عندك. هنا ما تشحوش على المعجون، ديروا بزياده باش ما ينشف لكمش في الفوق هكا. باش ما بعد ما جمدت لي شويه العجينه تاعي اني نسكرفج فيها كيما قلت لكم. نورمالمون هي الاولانيه اللي نطمها بالعجينه وبعد ندخلها كونجيلاتور باش نكمل العجينه تاعي. ندخلوا الحلوه تاعنا على الفرن 180 درجه، نطيبوها من التحت كي نشوفوا الاحمر تاعنا في لي كوتي نشعلوا لها من الفوق، ما تخلوهاش تحمر بزاف كيما تاعي هكا. بعد ما طابت لنا كيما راكم تشوفوا ووجدت لي راني نقطع فيها دي مورسو. وهاي لك حلوه السكرفاج تاعي راهي واجده، ولا حلوه الصبر الرشراش. شوفوا شحال تجينا خفيفه. الناس اللي ما تحبش الحلوات اليابسين هكذا. شوفوا مام المعجون ما نشفناش كيما قلت لك، ما تشحيش كامل على المعجون. هذه هي الحلوه تاعي. ان شاء الله تكون عجبتكم الوصفه تاعي اليوم. نتلاقاو مع وصفه جديده، ونقول لكم ما تنسونيش ديروا لي جيم وديروا لي ابوني باش يلحقكم كل جديد. نقول لكم سلام.